كيلو ديال الفورص بالنسبه للعجينه كيلو ديال الفورص. عجينه خاصه الحلويات اللوز غتبقى عندك ديما، هذه معتمده، غتبقاي تخدمي بها كلشي. ديال اللوز غتنقيه، غتخوي عليه الماء طايب، غتنقيه، غادي ديري غادي تسرحيه في شي زيت بيض حتى للصباح، وغتدي الطحليب ديال كيلو ديال سميد. ها انتم بلا طحينه فاتحه. لا بلا زوين. ياك ما غرقش بزاف. هذاك عادي ديال الصابي اللي بغيتي تخدمي به صافي. كيبان لكم هنا خرج صافي يعني كاينه مقشره شي ساديه على شويه حداك سهلوا علينا كلشي باش ملي تكونوا خدامين يجيكم بلاطو مفين. خلينا خويا راه خويا هذا قال شي ما قال ليه